هنا مصايبينها زوينه. هي باقي تنعقل على واحد ال partie فيها شي حفاري، هذاك الا ما خصنيش نصيد فيها. اما هي الطريق ناضيه، واخا فيها شوية موجه، فيها دوك المواج مرة مرة تبدا تنقص. هذه ال partie اللي خاسرة، هي اللي دزنا عليها دابا، هذه اللي كاينه فيها شوية خاسرة، اما الطريق كاملة ناضيه. هذه هي الدخلة ديال الوطية من الجهة ديال فم درعه. نشوفوا الوليدات شي قهيوه باش نريح نتسارح شوية، شدوا السون الحلزون. اصلا بغيت ناكل كيما فيا الجوع، خليتها شي شوية هذا باش نقصاو شي لعيبة. الدنيا مكالمة هنايا، كاين هاد ال plan ديما تيديرو هنا خويا، ما تيباتو هنا هما حدا البحر. la côte طويلة بزاف، ضربت غير النص ديالها، مشيت من واحد الجهة على اليسار هنا الاخر ديالها. هنا فين كاينين دوك les campings، هادي الطريق من هنايا من الفوق، حنا دابا لتحت حدا البحر هنايا. شوف الدراري على جو كي داير، واحد الضبابه طايحة والبرد. هذا هو الكورنيش تاع الوطية. يا سلام، عرفتي في الصيف اللي بغيت تبرد والله هادي هي بلاصة. هنا برد من الصويره، عاوتاني هنا ما كاينش البرد بزاف، كاين البرد شوية ولكن بارد. الجو رائع. donc الدراري غادي نمشيو نقلبوا على شي حاجة نقصيوها، نتعشاو ونمشيو نتساراحو شي شوية. غدا عاوتاني نشوفو ال plan، واش نوض بكري واش نوض بشوية عليا، والله ما عرفتش على حسب الجو، واش كاين شي صهد في الطريق ولا والو. لحقاش غندوز على تيزنيت، على تيزنيت القلميم طانطان، تما القضية تسخن شوية. donc غنمشي نقد ال plan، نشوفو القضية كيفاش دايرة، وغدا ان شاء الله نكملو الطريق. صباح الخير الدراري، هانيين كلشي بخير. هذه 10:40، يلا خرجنا من l'hôtel، جمعنا اللعيبات ونشدو الطريق نرجعو في حالاتنا. هذه 10 ديال الصباح، الجو بارد يا سلام، الضبابة طايحة. والله الا شبعت برد هاد اليومين دوزت هنا، يا سلام ما يمكنش. donc دابا غادي نشدو الطريق، غادي واحد ال trajet ناضي، ها هو ما عرفتوش كيفاش داير. غادي نمشيو من هنايا لطنطان، من طنطان غنشدو طريق قلميم، ولكن ما غنوصلوش لقلميم. لقيت واحد الطريق تتلوحك جهة البحر، ماشي اللي تتلوحك سيدي إفني، لحقاش من قلميم كاينه طريق تدوزك سيدي إفني. هادي قبال من ديك الطريق تدوز على واحد الطريقة اخرى جاية على اليسار على البحر، تتلوحك لتمايا سميتو لسيدي افني. ولكن الطريق فهمتي طويلة قبل ما توصل لكلميم العيبات، وفيها واحد ال partie عاوتاني واحد ال piste والله ما عرفت شكون غادي يخرج، خصها ما يكونش فيه الرملة ديال البحر، حقاش تما كاملة هذيك الطريق تما حدا البحر، خصها ما تكونش فيها الرملة بزاف عاوتاني، تكون الرملة ما تكونش زعما شي حاجة غارقة، خاص غارقة غادي نحصلو. هو عندي ماشي ديال داكشي. donc نشدو الطريق ديالنا، عندنا l'essence مازوط الله ما مازوط l'essence الله ما عرفتش واش نزيد ولا لا. 327 ابا لي بارك عليه خليه مخفف. donc let's go الوليدات. داير الجو بالبروده، فيه الندى، فيه الماء ديال ال casque كامل، كاع ال visière عامرة بالماء دابا. والله ما تقول راسك كاين في الصيف كاع، وهذا راه قال لك كاينه موجه ديال الحر والعيبات هنايا، ترى البرودة اصاحبي حنا اكثر من الصويره هنا بزاف كاع، معيقه والله حتى معيقه بالبرد، ولكن الحمد لله جيت تبردت مزيان هنا. والله الا احسن plan درت هو هذا، يا سلام. هي normalement راه تتقرب لطنطان تيتبدل الجو، عندك هاد الضبابه كاملة تتكون غير واحد هاد 10 كيلومتر من وراها، لحقاش من هنا لطنطان كاين واحد 25 هكاك، اش تزيد شوية normalement خص الضبابه ما تبقاش، يولي تبدل الجو كامل. ها فهاد شوية ديال الطريق. انا الدراري غادي تقرب النواحي ديال طنطا لتحت توليو تشدو كاع الاذاعات ديال لاس بالماس ديال السبليون. دابا راه غادي تمزق للسبليونيه وتجيبوا الاخبار بالسبليونيه عالم. والله تعالى يا سلام. الموطور غا شديت به الطريق وهي طيح ال range ديال l'essence، طاح كان طلع ليا 300 وشي حاجة، ركبت السيكان اللعيبات ال consommation هي طلع، دابا مطلع ليا 271. normalement حتى هي واقيلا راه تكفاني، خصني نلقى شي بومبا في الطريق ما فيه اللي وقف طنطان كاع، نشوفو شي بومبا في شي قنت ولا شي لعيبة ولا كاع حتى الطريق تنشوفو تنقربو لكلميم ولا شي حاجة. راديو ديال لاس بالماس. هاد الجبال هادو اللي هنايا اللي طلعنا معاهم دابا غادي ننزلو، هادو عاوتاني هو الخط اللي حابس كاع الضبابه والبروده على طنطان ملي تيسخن الحال، حقاش طنطان جا هو تتشعل فيه العافية ماشي بحال الوضيه. الطريق تزال عليها الدراري تدوز للكلميم بلا ما تدخل طنطان، ولكن ما عمري الصراحة تسمعها. هادي تدوزك من الجنب واقيلا، لحقاش على حساب هنايا اللي شفت تيحسب لي انا شي طريق اخرى غادي للبحر ولا شي بلاصة، ما عنديش. الدري تيسولني على الماء ولكن ما هزش معايا كاع حتى قرعه ديال الماء. هادي تدوزك من الجنب على طنطان باش بلا ما تدخل ليه. نخرجوا على les traces ولكن هاني سير على الله. راه هي هادي اللي في ال map غاديين معاها، دايرة من الجنب ديال طنطان وغاديه. هاد البلاصة سميتها ميدان الشيخ بن زايد النهيان، هنايا فين كاين ال circuit ديال السباق ديال الجمال. ها هو، ما عرفتش يبان لكم مزيان ولا لا. ها هو مصايبين واحد ال circuit طويل، راه هو ال drapeau ديال سميتو ديال الامارات واقيلا هذاك، ما عرفتش يبان لكم ولا ديال الامارات، ديال المغرب. ال circuit راه هو داير غادي لهيه. صراحة السباق ديال الجمال انا خصني شي نهار نحضروا ليه. هذا راه الجمل عنده واحد الجريه شكال، يا سلام. voilà الوليدات، شوف فين خرجنا، نقزنا طانطان كامل باش ما بقاوش حاصلين فيه. خرجنا في النص ديال الطريق حدا غيكون تم هو هذاك في ديك اللعيبة ديال الدخلة ديال طانطان اللي فيها الجمل. صافي من تما عاوتاني طلع نيشان. يا سلام، الصراحة الطريق صايبوه واعر. هادي الكماله من هنا صافي غادي حتى العيون، دابا حتى العيون double voie داروا هاد اللعيبة باش تخرج ليها نيشان. كانوا شي بارتيات من ما بين كلميم وطنطان ما كاملينش، ما مديورينش double voie، كانوا خدامين عليهم الصراحة. ما عرفتش فين وصلوا دابا، يلا غنشوفوهم فين وصلوا. هاد الخرجه بيدها ما كانش هكا double voie، كانوا غادي يصايبوا فيها، يعني الطريق راه صراوها صحاب القهوات هنا على الخرجه. يا سلام، والله يجي يا سلام، داكشي ناضي. اكادير 310. الطريق زوين هنا بزاف، صيبوها واعرة، ولكن المشكلة اللي فيها مع محلولة من هنايا شي يكون البرد، تيكون بحال الويدان ديال البرد، فيما تدخل ما بين بلاصة وبلاصه تحس بالبرد تيدفعك، ولكن راه مصروعه ما يمكنش. double voie واعرة، ها هي دايرين فيها هنا 100 كاملة، 100 هنا. دابا هادي راه من طنطان بعدا الا بقات كاملة بحال هكا حتى الكلميم، والله ما عرفتش واش سداوها مع تيزنيت ولا لا، حقاش ما اخر مرة تسمت تما كاينين الجبال تما صعيبة القضية، حقاش ما بين تيزنيت وكلميم اللي تتوصل للخصاص، عندك ما بين الخصاص وبيزاكار تما كاملة جبال تما، الصراحة صعيبة عليهم يدوزوها. اش كي غيديروا ليها الله اعلم، حقاش هما دايرين تيزنيت العيون، تيزنيت داخله كاملة خصها تولي autoroute، كي غادي يديروا ديك ال partie والله ما عرفت واش غيجروهم لشي بلاصة اخرى ولا غيقعروا دوك الجبال، والله ما عرفت. جبال كبار اصاحبي، شي واحد 205 باغا نحيله، شوف غادي 110 والله يجو باقا نحيله عنده. تبارك الله، صدقوا ضاربينو بالعين ولا شي حاجة. 6000 6 واقيلا المحمدية، يمكن matricule ديال المحمدية الا ما كذبتش، ما عرفتش والله ما عقلتش. ما الطاكسي تقل اش واقع، كاين هنا شي barrage زعما. هاد ال village الدراري سميتو راسو مليل، هذا عاد تفوت شوية طانطان تتلقاه، تيبيعو فيه بزاف l'essence لعيبات، كاينين شي قهيوات قدام. طاكسيات علاش غادي نمشيو؟ واقيلا كاين شي رادار ولا شي barrage. شحال هنا؟ 60، حنا غادي ب 63، مالها tranquille. كاين هاد القهوة هنا وكاين واحد الحل قدام هادي اللي كنا تنريحو فيها هنا. بقى لينا 209 كيلومتر في ال range ديال l'essence. احسن بلا ما نديرو شي مازوت، شي essence، ما هواش هادشي ديال القراية. خليو حتى لقينا شي بومبا في الطريق الاحسن. هاد البارا ديال ال gendarme تا هو هنا ديما تيقول. اجي مخدم Waze ما والو، ما مطلعش ليا هاد ال barrage هذا، حقاش نخدمها جا هي وجا نخدم هادي، تنخلي Waze خدامه اللور و فين ما تيكون شي barrage ولا شي لعيبة فهمتي تنسمع ال notification ديالها. ولكن هذا ما طلعاتوش. هذه الدخلة ديال ال piste اللي خصنا ندوزو منه. merde درت معاه يا اخ، ما درتش معاه البال. خليها الله نشوفو هاد ال piste وسط القيفار كي داير. وقال هاد ال piste هو هذا منين دايز هاد Land Rover ولا شنو؟ حنا وصلنا لل barrage عند البوليس. واش كاينه شي خرجه هنا للطريق ولا شنو؟ normalement طالع ليا من هنا. هو هذا. نسول هاد السيد. السلام عليكم خويا، بخير هاني صحة. هاد ال piste فين تيدي؟ هاد ال piste فين تيدي؟ ديال بلادات عباد الله، كل بلاصة. ماشي خرج لسيدي افني من هنا؟ لا لا، فاهم كيف سيدي افني. ياك؟ لا سيدي افني من هنا، قول لي خصك تطلع لسيدي افني. عندك الشاطئ البيض اللي كاين هنا. ماشي خرج لجهة البحر؟ اي خرج لجهة البحر، ولكن خصك تمشي حتى للبيار. عندك الدخلة اللي مديرة وتخرج فيها. والطريق اللي تخرج جهة البحر كاين شي piste اخر تمايا؟ يعني خطوط راسو مليل. حقاش انا مطلعينو ليا هنايا. طلع راسو مليل. وهاد ال piste هذا فيه الرملة لا؟ إيه؟ فيه الرملة ولا غير التراب؟ مشيت انا لتما، نقول لك الصراحة. ياك؟ غنمشي نزيد معاه شوية ونشوف واش واقع. بان ليا ما هوش رجع في حالتي. ها؟ غندوز من وراه. خصني نتبع هذا اللي عندي هنايا باش ما نتلفش. غنمشي معاه ونشوف واش واقع. بان ليا ما هوش رجع في حالتي. شكرا. Donc هذا هو ال piste الدراري، ولكن ما عرفناش كيفاش داير. نرخفو واحد شوية ال suspension ديال الموتور باش ما يبقاش يبرز فينا هاد ال piste هذا. يا بسم الله سير على الله. هما دوك الصحراوه لا جالسين تيتشي وكون مشيت سولتهم تما يعطيوني الاخبار هاد ال piste. تما يكونوا حافظين هاد القناة هادو. واش من هنا ولا نيشان؟ ولا من هنا؟ بيس كان كامل غادي هاكا والله جوار. هذه الطريق. ال piste ما باينش هذا، فهمتي؟ كاين غا ال trace صغير ديال البنوات في الطريق. هما الجمال مريح هنا، خلعناهم اصاحبي. هذا هو ال piste، غادي معاه tranquille. هاد ال piste الدراري ناضي، oui ما خاسرش بزاف، زوين هذا tranquille. Normalement غادي يدورنا ورا هاد الجبيلات هادو اللي هنايا كما قال داك السيد. ولكن سولته واش خرج سيدي افني، قال لي ما عرفتش، هو ما عمرو داز معاه. ولكن سيدي افني باقا بعيدة حتى غضرب بزاف، حاجة على حساب ال tracé اللي درت هنايا غادي نضرب واحد ال piste وغادي نخرج في شي كودرون صغيور. Normalement هادشي اللي طلع ليا في l'application. Normalement ما كاينش ال piste بزاف هنايا، واخا يبان لكم الطريق هاكا. دابا اصعب حاجة تقدر تطرا لك هنا هي شي panne، غادي تشمش مزيان، ما غاديش تحصل زعما طرا لك شي حاجة ما عرفتش، غادي فهمتي غادي تحصل غدوز شي نهار مكرفاس. هذا هو المشكل. اللهم تتحاول فهمتي دوز التسافيره tranquille بشوية عليك فهمتي، باش يدوز داكشي كلشي ناضي، ضرب طريقات، تمتع، تشوف الدنيا. يا سلام، هنا الجو راه ما سخونش بزاف، tranquille. راه déjà لابس تيشيرت وتريكو عاد باش الجاكيطه، باش تعرفوا راه كاين شوية البرد، الجو عادي. يا سلام، الله ما نطيحوش في شي partie فيها الرملة. بقى ال piste هاكا راه ناضي. هنا كاينين جوج ديال les pistes، شفتوهم؟ ها هو ال tracé من هنا وال tracé من هنا. لا normalement حنا غنطلعو مع هادي. اللي ما بغيناش هو هاد الرملة، لكن واخا هادي شوية ça va قاصحة. باقي ال piste اللي خصني نمشي معاه هنا هو نيشان على حساب l'application. هادي راه رملة غا هي شوية قاصحة مدكوكة. اللهم هاد الصخر ولا الرملة، اللهم هكا ولا تبقى حاصل. هذا مزيان ترونكيل. بيسترا هو فين غادي؟ لتحت غادي لشي دوك الواحات. واش ما الدنيا خضراء صاحبي. والله الا الدنيا خضراء ماش كاين تما. جيبي لي الدراري واحد الدوار كاين لهيه. حقاش الطريق اللي عندي هنا متفرع، كاين هنا خصني ننزل عاوتاني انا على اليسار على حسب اللي طالع، داكشي اللي طالع ليا هنا باش ننزل على اليسار باش نمشي على جهة البحر. اما اللي طلع جهة داك الدوار normalement غادي نرجع للطريق فين كنت. دابا نقربوا شوية تما ونشوفوا ال plan. ويلي الطريق مزفته هنايا والله الا plan. والله الا plan مصايبين لهم الطريق حتى لهنايا. برافو عليهم. عرفتي باش تقول كاينه هنا طريق مزفته مقاده، هادي غادي حتى لداك الدوار اللي دزنا عليه. normalement هنا غادي ندورو حنا باش ندخلو لهنايا. انا ما نكذبش عليكم شوية عييت من الوضيع ما وقفتش. غنشوف شي بلايصه نوقف نتسارع وغنحيد واحد التريكو لابسو حقاش الحال بدا تيسخن هنا. واخا انا حاس غادي يعاود يبرد، حقاش من غادي نوصلو لجهة البحر هذا جبر الدعوة. المهم حنا نشوفو واش واقع. عرفتي بغيت شي شجرة نوقف حداها تسارع والو. ما كاينش ساكن هنا مولا الدوار هنا. تيخسروا في العين واقيلا تيعوموا فيها ولا شي لعبه، بانت لي بحال شي عين جالسين تما وحداها.